Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. الأمور على خير. الصحة هي هذيك والقراية غير مزيان. رجعنا في هاد لا فيديو نكملو الدرس تاع المتتاليات والتمارين ديالو. ديجا درنا لا فيديو اللي كتشرح الدرس بيان ديطايي. ابخي درنا دي زيكزامبل من وراهم درنا تمرين شامل حول المتتاليات وخدينا المثال تاع متتالية حسابية. دابا غنديرو فيديو شامل والأسئلة كاملين تاع متتالية هندسية. دونك لا سويت اللي غناخدو سي اون سويت ديفيني باغ لو بروميير تيرم est 0 كيساوي جوج un plus 1 كتساوي 4 ناقص 3 على un et la suite Vn définie par en fonction de un يعني un ناقص 3 على un ناقص 1. Très bien. Pour les questions السؤال الأول نحسبو u1 et v0 calculer v1 u1 et v0. La question 2 نبينو لأن u1 كبر من 1 quel que soit n appartient à l'ensemble n. السؤال الثالث نبينو لأن la suite Vn est une suite géométrique هندسية. السؤال الرابع اكتب Vn بدلالة n يعني on va écrire Vn en fonction de n. السؤال الخامس on va calculer la somme نحسبو هاد المجموع. très bien. على بركة الله نبداو السؤال الأول. السؤال الأول شنو طالب منا نديرو أننا نحسبو U1 ça marche. U1 غنمشيو نعوضوها هنا ça marche. دونك هنا عندي U1 plus 1 وهنا عندي U1 دونك pour calculer U1 باش نحسب U1 هنا غنعوض U0 ça marche. هادي كنسميها اون سويت ريكيرونت يعني متتالية ترجعية. باش نحسب U5 كنعوض هنا ب4 باش نحسب U7 كنعوض هنا ب6 دونك باش نحسب U1 خصني نعوض هنا ب0. هادشي اللي غندير هنا غتولي عندي 4 ناقص 3 على U0 et je remplace. تولي عندي 4 ناقص 3 على 2 نوحد المقام هي 8 ناقص 3 هي 5 على جوج. تخي بيان. دونك U1 كتساوي 5 على جوج. لا كيسيون الأخرى ولا لا بارتي الثانية من لا كيسيون هي نحسب V0. V0 غنمشي نحسبها هنا دونك إلا كانت هنا UN كتساوي VN كتساوي UN ناقص 3 على UN ناقص 1 دونك سي جو رومبلاس هنا N باغ 0 هنا غنعوض بزيرو هنا غنعوض بزيرو دونك غتساوي هي U0 ناقص 3 على U0 ناقص 1 اي جو رومبلاس U0 قلنا كتساوي جوج ناقص 3 على جوج ناقص 1 كتساوي ناقص 1 على 1 اللي هي كتساوي ناقص 1 دونك V0 كتساوي ناقص 1 ça marche très bien. ندوزو maintenant à la question 2. la question 2 شنو عندنا لنبين أن UN كبر من n كبر من 1 كيلكو سوا n appartient à l'ensemble n. هذا هو كيسيون ديجا درناه. دونك فهاد لا كيسيون شنو قلنا نورمالمون هما طرحوا السؤال بخصوص يو ان. لا لاحظنا في التمرين ما عنديش يو ان عندي يو ان بلس 1 وعندي في ان دونك انا في ان غتمشي حيت السؤال ماشي عليها. دونك عندي يو ان بلس 1 والسؤال مطروح بخصوص يو ان. شنو هو لو ريزونمون كي مو بيرمي اللي كيسمح ليا لانني نخدم يو ان بلس 1 او ليو دو يو ان سي لو ريزونمون باغ ريفيرونس يعني المبدا بالترجح. شحال فيه من ايطاب فيه 3. الايطاب الاولى هي التحقق من أجل كناخد ان تساوي زيرو. علاش غندير ان كتساوي زيرو حيت لونسومبل اللي خدام فيها هي ان كون كانت ان ايطوال غندير من اجل ان كتساوي واحد دونك بالنسبه لها فرونسي كنكتب باردون بور ان ايكال زيرو وكنعوض كنتاكد اي زيرو شحال كتساوي كتساوي جوج. جوج كبر من واحد وي فغي دونك عباره صحيحه ça marche. جو ريبيت كنتاكد ان اول ترم واش اي زيرو اكبر من جوج سي فري. الثانيه عندنا جوج تاع النقاط في المرحله الثانيه لنفترض اللي نبين يعني on suppose on vérifie on suppose que quoi que un كبر من واحد. ديما كنسيبوزي لا كيسيون
دونك شنو لا كيسيون طارحين ليا هنا؟ واش يو ان كبر من واحد؟ كنفترض على انها صحيحه، وكنجي كنبين على ان يو ان بلس ان هي اللي كبر من واحد. بيان سور كو quel que soit n appartient à l'ensemble n. جو ريبيت، المراحل تاع الترجح عندنا ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاخرى غنخليوها حتى الاخر. المرحله الاولى هي التحقق، كنتحقق من اجل اول عنصر، يعني لا عوضت ان بزيرو واش يخرج لي هادشي صحيح، اي زيرو كتساوي جوج دونك سي فري. المرحله الثانيه فيها جوج نقاط، الافتراض ولنبين. شنو كنفترضوا السؤال، كنفترض على ان يو ان بصح، نيت كنقول على انها بصح نيت راه كبر من واحد، وخاصني نبين على ان يو ان بلس ان هي اللي دابا كبر من واحد. بصيغه اخرى، نورمالمون السؤال كان طرح بخصوص يو ان، دابا ما خاصنيش نبين هذه، خاصني نبين هذه، وهذه ولات معطى. وهذا هو الغرض، هذا هو الدور ديال لا ريكورونس. بما معنى حيت يو ان ما عنديش وعندي يو ان بلس ان، دونك خاصني نشوف شي طريقه تخليني نخرج هذا السؤال اللي هي بالترجح. بالترجح كيسمح لي على انني نخرج هذا السؤال. دونك دابا شنو خاصني نبين؟ خاصني نبين ان يو ان بلس ان كبر من واحد. بون هنا عندي المقارنه ما بين جوج الحوايج. كاين بزاف تاع الطرق، ما بين الطرق اللي معروفين سيرتو في هذا الدرس هما سوا الطرح يا اما التاطير. في ليكزامبل اللي قبلت درت الطرح، دونك هنا غنحاول ندير التاطير باش نوع الطرق. اون سيكو كنطلق ديما من داكشي اللي افترضت، يعني نعلم ان اش يو ان كبر من واحد. شنو قلت لكم؟ هذا ولا معطى، دونك عندي الحق نخدم به، وغنحاول نأطر يو ان بلس ان، غنحاول نأطر هادي. سا مارش تري بيان. باش نأطر هاديك اول حاجه نأطر هو المقلوب، دونك واحد على يو ان صغر من واحد. علاش؟ يو ان كبر من واحد، ملي كندير المقلوب كيتغير الترتيب. سا مارش. المقلوب تاع يو ان هو واحد على يو ان، المقلوب ديال واحد هو واحد، يعني واحد على واحد المقلوب ديالو هو واحد على واحد. سا مارش. دونك كيبقى جو ريبيت يو ان كبر من واحد، من هنا لهنا درت المقلوب. تري بيان. نضرب في ثلاثة، دونك هنا على ضرب في ثلاثة تولي عندي ثلاثة على يو ان صغر من ثلاثة في واحد هي ثلاثة. سا مارش. غنضرب في ناقص، نضرب في ناقص هنا ونضرب في ناقص هنا، دونك تولي عندي ناقص ثلاثة على يو ان كبر من ناقص ثلاثة. جو ريبيت، من هنا لهنا فاش ضربت في ناقص، ضربت في عدد سالب. ملي كنضرب في عدد سالب عاوتاني الترتيب كيتغير. سا مارش. تري بيان. اش غندير؟ غنزيد 4 هنا ونزيد 4 هنا، دونك كتولي 4 ناقص 3 على يو ان كبر من 4 ناقص 3. واضح؟ 4 ناقص 3 يو ان، الناس اللي غيقولوا لي ملي كتجيب هادشي ولا كدير هادشي، راه انا باغي نوصل لهادي، حيت هادي هي يو ان بلس 1. سا مارش. هادي هي يو ان بلس 1. لاحظتوا؟ دونك هادشي، هاد لي زيتاب اللي كنت كندير هنا ماشي من عندي، ماشي عشوائيا، كنحاول نوصل يو ان بلس 1. دونك وصلت لها، يعني هذه شنو هي يو ان بلس 1 كبر من اش؟ 4 ناقص 3 هي 1. سا مارش. دونك فينالمون بينت على ان باردون ان يو ان بلس 1 راه كبر من 1. وهادشي اللي كنت باغي نبين. شنو قلنا هنا؟ لنبين على ان يو ان بلس 1 كبر من 1. فينالمون داكشي اللي بينت. دونك باقا لي المرحله الاخرى من لا ريكيرونس. كنجي هنا وندير المرحله الاخرى هي الكونكليزيون حسب مبدأ بالترجع. ça marche باردون بالنسبة للخط. quel que soit n appartient à l'ensemble n un راه أكبر من واحد. بون بالنسبة لزيتاب تاع الترجع هما هادو. ça marche. فيهم من أجل كنتحقق من أجل أول عنصر. المرحلة الثانية فيها الافتراض، كنفترض على أن السؤال صحيح وكنبغي نبين على أنه صحيح بالنسبة ل n بلس 1. دونك بمساعدة هذا المعطى كنحاول نبين هذا المعطى يو ان كبر من واحد، كنحاول نأطر توصل على أن يو ان بلس 1 كبر من واحد. المرحلة الأخرى هي حسب مبدأ بالترجع، كلكو سوا ان كنرجع ليه السؤال ديالو. دونك كنكون هكا جاوبت على السؤال بالنسبة لصحاب فرونسي d'après le principe de récurrence. Très bien, ça marche. Donc maintenant on passe à la question suivante. La question suivante شنو قال لك؟
بين أن المتتالية في ان هندسية، يعني غنبينو لأن في ان هندسية. هذا السؤال 3. ندير واحد التذكير بالنسبة للقاعدة. كيفاش كنبين لأنها متتالية هندسية؟ خاصنا نكتب على هذا الشكل: في ان بلس ان مقسومة على في ان كتساوي كي، بحيث كي كينتمي لونسومبل ان. إلا بينت هادي ça revient أنني مونطريت كو لا سويت سي اون سويت جيومتريك، متتالية هندسية. أولا كنكتب في ان بلس ان على شكل كي فوا في ان. بون ما كنبغيش نقول الدراري لأنهم هادو جوج طرق مختلفة، حتى راه نفس القضية. حيت لا شديتي هاد في ان ونزلتها هنا غتعطيك هادي. دونك سوا كتعتمد على هاد الكتابة سوا كتعتمد على هاد الكتابة، يعني جوج الكتابات راك وصلتي للجواب. تخي بيان. بالنسبة ل في ان عندي في ان كتساوي هي يو ان موان 3 على يو ان موان 1. سا مارش، ما عنديش مشكل في في ان. البروبليم فين عندي؟ في ان بلس ان. سا مارش، ما عنديش. دونك غنمشي نحسبها. شنو كتساوي في ان بلس ان؟ تبان معايا مزيان؟ دونك هنا كانت عندي ان، هنا عندي ان، هنا عندي ان. ملي غادي نغومبلاسي ان ب ان بلس ان، هنا غتولي ان بلس ان، هنا غتولي ان بلس ان. دونك غتولي كتساوي ان بلس ان ناقص 3 على ان بلس ان ناقص 1. سا مارش. وهاد يو ان بلس ان كنغومبلاسيها بالقيمة الأولى اللي عندي بهادي. تخي بيان، 4 ناقص 3 على يو ان. دونك هادي غنعوضها ب4 ناقص 3 على يو ان ناقص 3، ولتحت عاوتاني ب4 ناقص 3 على يو ان ناقص 1. واضح؟ يو ان بلس ان عوضتها بالقيمة ديالها ناقص 3 هي ناقص 3. يو ان بلس ان عوضتها بالقيمة ديالها ناقص 1 هي ناقص 1. طيب بيان، دابا غنمشي ندير جو كالكول. 4 ناقص 3 هي 1 ناقص 3 على يو ان. 4 ناقص 1 هي 3 ناقص 3 على يو ان. سا مارش. تري بيان. دابا شنو بقى لي واحد المقام الفوق وواحد المقام التحت. المقام الواحد الفوق هو يو ان. دونك غتولي عندي هنا هي يو ان ناقص 3. واحد المقام ما بين هذا وهذا. سا مارش. واحد المقام ما بين هذا وهذا. المقام واحد هو يو ان. دونك ضربت يو ان في واحد هي يو ان ناقص 3. المقام الواحد لتحت هو يو ان. دونك إلا ضربت يو ان في 3 تعطيك 3 يو ان ناقص 3. تخي بيان. ماشي هاد القاعدة، هاد المقام مع هاد المقام، حيت اللي عندي مثلا ا على بي سي على بي كتمشي هادي مع هذا وكتعطيك ا على سي. هادشي اللي غندير هنا. دونك شحال غتبقى عندي الفوق؟ يو ان ناقص 3 على من تحت. نقدر نعمل بواحد 3 لا؟ تخي بيان، عمل معايا. هي 3 على يو ان ناقص 1. سا مارش. هاد 3 نقدر نخرجها هنا تولي 1 على 3 فوا يو ان ناقص 3 على يو ان ناقص 1. سا مارش. من هنا غير هاد 1 على 3 خرجتها، حيت 1 في البطن راه هي هادي و3 في المقام راه هي هادي. واضح؟ علاش كتبت على هاد الشكل؟ باش نقول لكم على ان هادشي منين جبتوه. اش كندير؟ راه خصك نحسب في ان بلس ان. دونك في ان بلس ان اش كتساوي؟ كتساوي 1 على 3 فوا، وهادي شكون هي؟ هادي راه هي في ان. سا مارش. دونك شنو درت دابا؟ كتبت في ان بلس ان كتساوي 1 على 3 في في ان. واضح؟ يلاه قلت لكم على ان باش تبين على ان واحد المتتاليه راها متتاليه هندسيه، صافي دير كو لا سويت سي سويت جيومتريك، يكفي لانك تبين ان في ان بلس ان كتساوي واحد العدد في في ان، وهذا العدد اللي كيكون هنا هو كي، هو لا غيزون، هو الاساس تاع المتتاليه. دونك الاساس ديالنا هنا تاع المتتاليه ديالنا هو كي كتساوي واحد على 3. سا مارش. دونك نكتب واحد لا فراز على ان المتتاليه عباره عن متتاليه هندسيه. خليكم واحد النظرة كيفاش درنا لي زيتاب الاولين ديال التمرين. سا مارش. دونك بين ان متتالية هندسية والاساس ديالها هو 1 على 3.
تري بيان. بون زدتكم هاد لا فراز باش تسمى وكملتوا الجواب. كنكتب ومنه بالنسبه للصحه العربيه منه في ام تتاليه هندسيه اساسها كي اللي خرج لك دونك هو 1 على 3. وحدها الاول هو في زيرو اللي حسبناه في الديبار. متفقين؟ واخا تكون ما حاسبوش بعض المرات كيطلب منك تحسبه. دونك كتقول ان حدها الاول هو في زيرو كتحسبو سينو الا كان محسوب كتحط لا فالور ديالو. بيوف دونك في ان est une suite géométrique de raison q égale à 1 tiers ou v0 égale à moins 1. Ça marche? Très bien. On passe maintenant à la question suivante. Donc, la question 4. La question 4, je nous fais. On va écrire Vn en fonction de n. Vn c'est une suite géométrique. Donc, هنا غنطبق القاعدة. القاعدة ديالها تاع une suite géométrique. Vn كتساوي Vp fois Q à la puissance n moins P. Ça marche? V1 كتساوي Vp pardon fois Q à la puissance n moins P. Ça marche؟ هاد ال P هو أحد الحدود يعني l'un des termes. اختار انت اللي بغيتي. يقدر يكون V0 V1 V100 على حسب شنو عندك. بيان سور كو غنختارو حنا اللي عندنا مكاينلاش نمشيو نصعبو علينا باش نحسبو. عندنا V0 donc on remplace P par 0 يعني V1 تكون كتساوي V0 fois Q à la puissance n. هنا باش عوضنا P ب0 donc هنا on va remplacer n par 0 moins 0. Par exemple وكنا خدامين في n étoile on va remplacer P ب 1 donc هنا غنرمبلاسيو ب 1 غتكون هنا V1 fois Q à la puissance n moins 1. Ça marche? mais هنا عندنا 0 donc c'est bien. donc Vn كتساوي V0 شحال كتساوي هاي سي moins 1 fois Q شحال كتساوي ها هي حتى هي c'est 1 sur 3 à la puissance n حيت n moins 0 c'est n. donc pour simplifier هادشي V1 كتساوي moins 1 غتمشي مع هادي يعني غتبقى moins 1 à la puissance 3 fois n. هكا نكونو كتبنا Vn en fonction de n. Ça marche? Très bien, c'est facile. On passe maintenant à la question 5 concernant la somme. احسب المجموع. كيفاش نحسب هذا المجموع؟ اس هذا هو لا ديرنيير كيسيون. تري بيان. يعني اس كتساوي في 0 زائد حتى في 100. حتى هي تو سامبلومون كنطبقوا القاعده. اس كتساوي بحال هاد لا سوم كتساوي في بي بلس فوا 1 moins q à la puissance 1 moins p plus 1 على 1 ناقص q. في بي تا هو لان دي تيرم دونك غنعوضو بفي 0 و كي هو الاساس. يلا دونك غتولي عندي ناقص 1 فوا 1 ناقص شحال كتساوي 1 على 3 على بويسونس n بلس 1 حيت بي كتساوي 0 بي كتساوي 0 دونك غتمشي تبقى n بلس 1 على 1 ناقص 1 على 3. حتى هنا طبقنا القاعده. ça marche. après ما بقى والو بقى لنا غير الحساب. دونك نكمل هنا باش ما يبقاش عندنا مشكل لسباس. دونك كانت عندنا جو ريبيت هاد السطر باش تتبع معايا مزيان. 1 ناقص 1 على 3 على بيسونس n بلس 1 على 1 ناقص 1 على 3. ما داش والو دابا عاود تاع السطر. دونك هاد ناقص 1 غيمشي غتبقى ناقص الكسر الفوق غتبقى 1 ناقص 1 على 3 على بويسونس. هاد ان كنعوضها باخر انديس. شحال خرج لي هنا اخر انديس هو 100 دونك غتولي 100 زائد 1 هي 101. 1 ناقص 1 على 3 دونك غتكون لوحة المقام هي 3 هي 3 ناقص 1. تماش تري بيان. بقى هاد الناقص بقات هنا 1 ناقص 1 على 3 على بويسونس 101 هي 2 على 3 لا طلعت الفوق غتولي 3 على 2 دونك ناقص 3 على 2 على بويسونس 1 ناقص 1 على 3 على بويسونس 101. وها هي لا سوم. بيان سور كو تقدروا ديروها في كالكول تخرج لكم نيشان. سينو
pour moi, pour mes élèves, ماشي مشكل يقدروا يحبسوا عندي هنا. L'essentiel pour moi, surtout صحاب السيزيام. Je répète, surtout صحاب السيزيام. يطبق لي غير القاعدة. مي صحاب الباك إن شاء الله ضروري خصو يكمل الحساب. صحاب الباك نورمالمون يقدر يحبس عند هنا. ياك يخلي اون فونكسيون ان بيان سور كو الا كان هنا عنده ان ça marche. دونك يقدر يخليها بحال هكا. بوغ لا ليميت هادي طونفيغ زيرو. كانت عندي واحدة 3 محصور ما بين موان 0 و 1. بوغ لي ليميت كن جو مادريس لي زيليف ديال الباك. دونك غتبقى جوج على 3 لتحت. دونك موان 3 على جوج حيت من هنا نورمالمون دي غتمشي لزيرو. غتبقى ناقص 3 على جوج بوغ لا ليميت بيان سور. دونك هنا ما عندناش ليميت اولا اون سي بوسكو هاد لا كيسيون ما كاينش. بون جو ريبيت هاد القضيه. القاعده كنطبق بي هو اول انديس اللي هو زيرو، ان هو اخر انديس اللي هو 100. اجي رومبلاس 100 ناقص زيرو زائد واحد، انا خليتها ان دونك هي 101. داكشي علاش انا درت 101. واحد ناقص كي، واحد على 3 هي كي. دونك جو رومبلاس كل حاجه بالقيمه ديالها وفي الاخر جو كالكول. اذا كانت كتكالكولا في الكالكول نقدر نحسبها، سينون راه هكا حتى هي اون سوم. بون جو سويت je vous souhaite une bonne chance. Si vous avez des questions, des remarques, des conseils, peut-être pourquoi pas, n'hésitez pas de les poser sur commentaire, sinon sur WhatsApp pour les personnes qui ont déjà mon numéro. Bonne chance.